السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. هاتي باش وصلتني النوبه، مصيبة صاحبي. ايوا كلشي كيعاني، الناس مريضه. ما عقلتيش عليا. شحال اخويا قدني نعقل؟ عرفتي شحال من واحد كيجي عندي هنا، اللي بغى تزوج، اللي بغى تطلق، اللي بغى تحمل، اللي مدابز مع الجيران، اللي بغى يدير التفريخ، اللي بغى يدير الشتات، الجن العاشق، الجن الطيار، بلا ما نهضروا على العنكبوت وعلى العقرب وعلى اللفعه وعلى صافي يا شي كثير. دابا انا المشكل ديالي كنت جيت عندك واحد 4 سنين هادي وكنتي قلتي لي مازال غدير الدار ودير الطوموبيل وغتلعب بالفلوس. ايوا. الحمد لله درت الدار ودرت الطوموبيل. ايوا شتي، جيتي عطيتينا 400 ريال وقضى الله الغرض ديال النية وبات مع الحيه. الحمد لله. اش حب الخاطر اليوم؟ دابا اللي حب الخاطر اليوم هو باقي ما لعبش بالفلوس. عندك شي خبر على اللعب؟ باغي نلعب والله العظيم لا واقف. خويا، ان صلاة الفجر عندها واحد المفعول غريب عجيب. سبحان الله. الدعوة ديالها مقبوله. سبحان الله العظيم. توضا خويا وتصلي، كل شيء باذن الله، لا يعلم الغيب الا الله. لا يعلم الغيب الا الله. باش عرفتيني غندير الدار وندير الطوموبيل؟ راه باين جاي عندي يلاه خدام، باقي داير التشويكه وفرحان براسك، راه باينة غتدمر وتخدم ودير الدار والطوموبيل بحال كلشي. ياك؟ آه. دابا انا برهوش انا دابا، ياك؟ لا، كنتي برهوش فاش جيتي، دابا بعقلك، دابا الله يسر عليك، دابا تلعب اخويا، دابا تلعب، الله يرحم بها الوالدين. عطيني 400 ديالي. واخا، الدار والطوموبيل بعدا درتيهم طبعا؟ crédit crédit، غارق غارق غارق. نقولك واقف. بحالك بحال خوتك المغاربه، ما تعصبش، دابا يسمعوك الناس يمشيو بحالهم. صافي خويا صافي. وصيفطي لي تصاور كنشوفك، ياك انت شفتيني سكسي ياك؟ امتى نشوفك؟ سلام. عليكم السلام. كي داير؟ بخير؟ الحمد لله اختي، ياك ما غالطه؟ ياك ما كتسناي دوك صحاب l'application اللي كيوصلوا الناس؟ راه ماشي انا. لا، ياك انت حميده؟ هاويلي حميده، واش من نيتك؟ انا سكيته، شهر وانا نهضر معاك في انستغرام ونشاطي وبالليالي والحب والغرام، ويلي نسيتيني. ولكن علاش ما صيفطتيش لي تصويرتك؟ ايوا ها انت شتي مباشره، ماشي غزاله تبارك الله؟ ولكن الزعوريه وعينين زرقين و ياك ما عجبتك الزعره يا خويا؟ سير عندها، اللي عجباتك سير عندها. مالنا على هاد الحاله؟ سري انا اللي كنخرج باللي نقلب على التعبئه ال rechange، حتى ال CV ديالي ما صوبتوش، كنت نمشي نخدم infirmière في ال clinique وما صوبتوش على ودك، نضيع وقتي. حتى واحد النهار كنت كندوي معاك حصلني با خويا، كليت تفرشيخه من عند با في الليل وعند خويا في النهار، جوج تفرشيخات على ودك. ناري على الرجال، ما فيكم ثقه، ويلي. بغيت نسولك، واش جيتي تعاودي لي على الطفولة ديالك ولا شنو؟ اويلي اويلي اويلي، وانا ما عندي زهر مع هاد الرجال، انايا اللي تلاقيتو يدير لي هاد الحاله. pas mon genre، ماشي style ديالي، ما قنعتنيش. ايوا مباركم سعود ما درتو. الله يبارك فيك، بارك الله فيك. واش هاد الزربه هادي وما عرضتي عليا ما والو؟ وراه غير الوالدة قالت لي تزوج، قالت لي بغات تشوف وليداتي، قلنا ماشي مشكل. ايوا مبروك، وشحال تقام عليك هاد العرس؟ بوالو، 0 درهم، العرس على حسابهم، الخدمة دبروا لي فيها، ذبحوا لي البقرة وحتى الخاتم جابوا لي خوها cadeau. وشنو هادي؟ شي promotion هادي sans engagement؟ فابور. وزعما ماشي شي زين زعما. التسير قال. طاطا، وانت غا كنتي جالسة وانت تقولي اجي نتزوج. شتي، انا بنات خالتي كاملين تزوجوا وبقيت انا بوحدي في الدار، شقه وتماره، وقفلت 30، كنت نتفك. كيفاش؟ تتكبري وتفهمي. عمي مهدي. اه. ومالك كاع ما تزوجتي بهذيك طاطا اللي كنتي ديما تجيبها عندنا؟ شكون؟ هذيك اللي دايرة بحال هكا. لا. عندها الحق، علاش ما تزوجتيش بهذيك السيده؟ مالها مسكينه؟ ما تفاهمناش، ما تفاهمناش. اويلي عمي، 5 ans عاد ما تفاهمتوش؟ نوضي جيبي لنا نشربوا شي حاجة بنتي، الله يرضي عليك. وحنا كنوجدوا لكم اتاي. هي قلتي عمرك ما فكرتي في الزواج، تا شتيني. ايوا راه تشتك عاد فكرت في الزواج حبيبه. معليش، الزواج راه كيبغي التفاهم والتعاون. ضروري. ضروري، ال salaire ديالي مع ال salaire ديالها وحنا غادي مع الحياه. ايوا مزيان، الله يوفقكم. وإلا جلست طاطا من الخدمة كي غديروا؟ ما هنا على هاد الفلا بنتي، وعلاش تجلس؟ ايوا الا ولدات ضروري غتخرج من الخدمه، ياك طاطا؟ غتولدي لي شي بنيته زوينة نبقى ندير لها ضفيرة. ان شاء الله حبيبه. لا لا لا، مازال ما كنفكروش دابا هاد الساعة في الولاده، قلنا بغينا نسافروا ونعيشوا الحياه. غتمشي للمالديف؟ وكي غدير ليها يا عمي؟ انا سمعت بابا قال لماما صاحبي مهدي مزاير، دار غير الكريدي باش يتزوج، كي غدير لهاد الخروج وتعيش الحياه؟ لا، صاحبي مهدي واحد الدري سميتو صاحبي وكنيتو مهدي. ميكانيك. على انت صاحبي، انت راك خويا انت. لا عندك عمي. هاد المشاكل ديال الكريدي هما اللي تيديروا الصداع والمدابزه والقتيله وغادي يطلقوا. شتغل الهضرة اللي كبر منك انت، علاش غادي يطلقوا؟ ياك كاع الناس اللي كنعرفوهم طلقوا. لا لا، هادو كيبغيو بعضياتهم. وتا الاخرين كانوا كيبغيو بعضياتهم. دابا هو دابا اللي بغى يطلق هاد شحال خاصو؟ راه خصو يخرج من الدار اللي عطاوه دارهم، وخصو يكري لها فين تسكن، ويكري راسو فين يسكن، والنفقة والمتعة والمحامي، الدوايه د الاعصاب. ايوا. واش خليتي فيها من ايوا؟ اصلا حنا كنبغيو بعضياتنا، ياك شيري؟ ما باين الحب والبغيان، غير من امك هي اللي بغات تزوجك باش تشوف وليداتك. ياه، وانت اللي اصلا ما غتخرجي من داركم وانا حققت لك الحلم ديالك. ايه، من حقك تقول هاد الهضرة. صافي صافي، نعلو الشيطان. فيك خير وديتك راجل. على شنو زعما؟ انا ماشي راجل ولا شنو؟ فيك على الكادر. انا فيا الكادر. بحال الراجل بحال الكادر لا لا، بلاتي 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 بلاتي. كيدابزوا. شنو بان لك انت؟ مالهم؟ ما عرس. ساكن قلتها لك. كنتي باقا معاهم الدوم. صافي، لا شنو تشربوا مع اتاي؟ بلاتي. الهدف قادم. لا لا. وياك دابا انت فرحان؟ ومن بعد فرحان ضربيني. غير لك واحد الاغنية. اشنو؟ شوفوا شنو ربات المغربية، مي السعديه فاطمة وخديجيه. صافي، تبارك الله عليك، تبارك الله عليك خديجيه. وصافي دابا ردنا le finale. لا la finale. هي مرا. مؤنثة مؤنثه. ورا مزيانه بابا، راه اي حاجة دابا ولات فيها المؤنث في الكره ولينا كنربحوا حيت ولينا كنتفرجوا. ولا لا يخطيكم علينا، مرحبا. دابا حنايا واعرين. اكثر من اقل سنة 20 سنة تحت 17 سنة. عندك الحق. النساء كلشي. ديال 20 عام داو الكاس، ديال 17 داو الكاس، العيالات داو الكاس، ديال la salle foot حتى هما داو الكاس، كلشي قل من 23. شي نهار غادي يديروا بطوله ديال قل من 6 سنين. انا غادي نلعب في البطولة ديال قل من 14 سنة. ان شاء الله انت غتلعبي في البطولة ديال قلة العقل. دابا بابا حنايا حيت نظمنا الكاس غادي نربحوا، ياك؟ حيت دابا اللي كينظم الكاس عنده في بلادو كيديروا مع هاد اللعيبات باش كيدوز كياخذ الكاس. ولكن بابا علاش البلدان الاخرين كانوا نظموا كاين اللي خرج من الاول؟ حيت ما عندهمش القجع. عمي القج. القجع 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 القجع. انت اللي دار هادشي كله. ودابا بابا دوك الكاميويات الكبار اللي غادي يجيو يجمعوا التيرانات يردوهم لاسبانيا موجودين؟ لا، دابا هادوك التيرانات غير كيتطواو، حيت هما دابا هكا كيتطوا ال terrain. صافي كيديروه في واحد triporteur وكيرجعوه. صافي ال terrain تا هما راه رجعوا، خلينا غير جوج باش نخدموا في ال finale. ولكن دابا هما منين متفقين؟ وعلاش خلاونا حتى البيلانتيات؟ وبالعاني باش ما يعيقوش. فهمتي؟ باش قصة محبكه. داكشي ناضي. حنا بابا عيانين، مالناش عندنا غا حكيمي. صافي. غا بونو دياز. دابا انت دابا باقا صغيرة ما كتفهميش هادشي ديال الكولاسه. يا بابا. تتكبري ونشرح لك، تتكبري ونشرح، ما تدابزيناش مع الناس. هذيك الشتا اللي صبات على الناس مساكن في الاول. القج. قال صبي. ماشي حنا لعبنا في الشمس. وبابا هذوك عمي مسكين كاع ما قدروا يماركي l'équipe ديالو حيت قرصوا الناموس. بقى فيك مسكين. ايوا بابا حنا صيفطنا ليهم الناموس. فهمتي؟ باش ما يربحوش، وديناهم لواحد l'hôtel عيان ما تجلسيش فيه حتى في سبيل الله، دير بحال ال pension. ناموسه قادرة تخلي فريق ديال 11 لاعب محترف 7 نجوم ما يربحش. خطيرة هاد الناموسه بابا. صوري دابا ناموسه خلعات البعبع ولا كعكع. ولا كعكع. حنا واعرين في هادشي ديال الكولاسه وديال الكره بابا، حنايا راه واعرين كالا. كل واحد عنده فمو، اللي بغى يقول شي حاجة يقولها. دابا المهم هو غنديوها باش ما بغاو. غتديني ال terrain؟ لا. علاش؟ ما عندناش مليون. وجوج المليون بابا. دابا بابا صافي بقى غير ال finale. لا باقي الترتيب، غيلعبوا صحاب الناموس مع صحاب الجاموس. خسروا. شكون هما؟ صحاب الناموس. ياك ما عاود عندهم عاوتاني؟ لا. ومالهم؟ دابا بابا نيجيريا هما الثالثين. هي نيجيريا هما الثالثين. واش هاد نيجيريا هادي؟ غلبات الجزائر، غلبات مصر، البعبع، وجات عندنا حنايا. هلكناهم بابا. شكرا عمي القج، الله يخليك لينا والله يخلي لينا فلوسنا وديما المغرب.